السلام عليكم. ان شاء الله يريق عقلك اليوم اللي هنا راكم شارك خرج نقطو كوكيز فريز بيستاش تصبح نطاس تعجب سني حنجا طاوينو تعجب الناس تاع بوهرو ينخاس تعجب سنا الطاس حيت فريز بيستاش تزد الطاس يقويا ويا غاسيج الطاس سبحان غاسيج نقول سبحان هاكم تيتشاركخ زعما مشيت كاع تصبح الطاس ثقامنيت كي خدايس عمرت فريز بيستاش هذا اخر voilà غيخدايس فريز تقامنيتو داس غيخ شجرتها مني يثاضب ما شاء الله تفروروي تعضب تفروروي تصبح الطاس مني ان شاء الله هذاكم يعجب ما يعجبكم وتتمشى الجميكم ممتاز كنمشي كاع داخل تعضب ولا مامتو تفروروي فهمت دي كوكيز مي دي كوكيز موالو دي سبحان الطاس هذا الزبن طاس سبحان مني ان شاء الله هذاكم يعجب غير يعجبكم وتتمشى الجميجان عندكم اصلا بسم الله كوماسير بسم الله 300 غرام من الزبده 4 متجارين كاس الزيت غنشت الفلون بيستاش 2 تشيردين نيك سوفان غاتو يشتيخت فاني مرا غاش نتليكيد نيوما من الثمن فارينا على حساب اخلط بيستاش باش ندفن لي كوكيز اقامني تعاود كونفيتور الفريز باش نعمل لي كوكيز سواء كنت شيكولا كنت مش من ما خصني تسكد غدا اخر نشقي هذاك بيستاش فريز فاني تزدي الصباح فارينا على حساب الميلونجي على حساب حتى تفنت اخلط نشنتي تاع الزود بسم الله غنخلط تمزوا تمجارين السكر كاز ما استعنيت زاد الزبده فاني خلط مليح هذا شغلين نيك سوفان غاتو نايم شكل غادي شويه ناغون بيستاش صافي السكر فارينه شويه بسم الله حتى تسمونخ مره حتى يتجمع مره فارينه صافي نلقاش نتا سويت ما جمعت حيت عزوق باش ندير ديك الفيديو هذا مزيان مشى سقان امني ديس راني بيستاش المذاق بيستاش بلوس دايس المذاق بلوس الكولور بلوس فلون بيستاش الوغ يفرق دزيزه مشنو بيستاش سي نورمال دا غير اذا بيستاش يارز جا وافخ ازير
واقع ماني طارين كونفيتور فريز روخا هذا سندك بولارينين على حسب البولاتي تاع الزوت. انا شتيت تاع الزوت كنين اخذ خفي بخير مش هزوخ امو شا توزنخ باش يدس نقع كيف كيف شرخ الميزان اب اب طك ابلا هذا سكيخ 40 غرام ابلا اخذ هذا سندك 40 غرام صافي ندوز نقامو تربعين غادي غاسني نعقب نطمر صافي مابقاش نتسويت ما بقى كيختي بولارين ديال خصني 40 حتى 42 غرام ني خصها تكني 30 غرام ني 10 غرام ني 5 خصنا نستكن نش كيختي مزيانين كيختي مزيانين امو وجيتي مزيانين وجيتي مقرانين تي مجهديين يعني تجاد صافي نقاتنت فريت مش حيت كاع 300 غرام الزبده وداك الشيء الطاسمره غاش تسوجد انت شي حاجه غاش انت كتشدي حنجه الطاس نخي بدا الطاس دوبلين لاغوسيت ولات مش حتى ربعيني غير ديها صافي نشتوين ويدي هكا كي 300 غرام وخصك انت دوبل قلت 600 غرام من الزبده تا دوبلين تي مجارين دوبلين كلشي صافي روخا اتنعمر بيستاش كونفيتور خلاص تكنت كونفيتور مي جوز درنا ماما بس تكنت مليح خصها تكنت كونفيتور مصطف في النص صافي نجمع خصها واخد حيدي فالسن باش تمسرسيقه نسخسا انا تنبلع خاصني شويه شويه باش واخد تفغ يقدر لا بات كامله بات لي صابلي خاصني يحتاج صافي غتستعد واخد البيستاش ورد لي كوكيز وبيستاش فريز بيستاش تاع الصباح نتمنى ان شاء الله يكون يعجب ما سويت ما يعجبكم جمعيه جيم امر بدا جمعيه كومونتير عافاكم الصراحه ما يميليت جمعيه كومونتير تابوني مدغاري ما شاء الله تبارك الله خاربين بدني غاري ديوسين روخا تشكر كني وسوا الطاس كني وجاب بس كلشي عافاكم تسويت ما يثما شكرا صافي هكا يحترم تخص باش واش نتدقوا زوا ها هاتني بيستاش انا سويت ما خشنت كشتي تكمل قمانيت زي السنه تكمل تثبت الكاميرا ديك خاتم بس كاميرا كاش تيتزكاميرا كوماسي حتى كيمرخ حتى في باش ندير الفيديو دا مقران صافي خاصك انت متقوله انت قوله خاصك انت زيرات كنا ديك السنين باش صافي كنت صافي ما قشنت صافي ما فارم قد يختي حما تكمل خامين تيبولارين تولا انت كنت تكمل خامين تيبولارين غاسندي تعقب جير شويه تقشنت تجخ ناتور ولا استكخو فريز غا داخل استكخو فريز استكخوالو انت جخم عادي ناتور غير السكر يحري السكر يحاين هذا استكخامو نوع جي من دسايك هذا اخر هذا سيك تيقامو لي كوكيزامو عادي وصافي نشقلتينا ديك السكر تورات سينوني طمخت دي طمخت سكس الفريز كي غاسنت بيستاش سينو سنت كخوالو هذا سنت كخلا السكر فوالا استكخمو تربوعين السكر وصافي هي فريز بيستاشي تعجب الطاسي حنجان ايوا ناقص نبدل شويه زيت شيكولا زكينات سنك نهارا فريز بيستاش كيش ندير شارك خايث ما سويث ما مني ان شاء الله هذاكم يعجب
صافي نقيت صافي عطيني كي خميناتينا كي خموناتو خاص نكمل خاموس السكر تصحنو نخدي السكر غاز ناقب صافي قشنت سويت ما يتما كي خديت سينو فاران سبعة خت تجي خطاس نسباس جاويا باش ما يعرفوش وهذا يترسق حيت ميمي داس اثنين الخماره الكاطو افراني حمام تسوي 160 باش تم شويه خاص 160 150 هاتم دير خضار الناس غاز نعقم من بعد صافي نقاش نتا سويت ما كمل الكاطو نخفوا لي كوكيس تصبح نتا الطاس تجي بس نحنجان يتعبوا الطاس تفروروي قاومت تفروروي تاس الصباح دايس فريز غدا خير دايس المذاق بيستاش يسشنا تمنيك ان شاء الله هذاكم تعجب مرة تعجبكم بغيتو مشى جميين كومونتير تيري ذا الصبحان مرة تعجبهم يبارطاجي فيديوهاتي عافاكم خل اصدقائكم تمنيك ان شاء الله هذاكم يعجب ديروا كيدوا من فيديوهات مازيغ تصاورتكم مازيغ يتشارك ديكيدوا لي غوساتينو ميتي تكريك مزيان تمنيك غادي تعجبهم ان شاء الله مرحبا بكم كلشي تما سويتما تمني راكم يجن هذا الصبحان تعجب يمي غالي التلفون مرحبا بكم كلشي تما سويتما ثيريفيين كلشي دومي تما سويتما ملي ما تجم مرحبا بكم صافي نقوم فيديو يكمل قاعد تكبر اوري كملوه في خمين غينيخ صافي عاوني غدورات ناني ان شاء الله فيديو ناني جديد عافاكم ويتتم شمال تعجبهم الجميجان ومين بسلامه غدورات ناني باينيكم بسلامه